Pour résoudre un problème se ramenant à une équation, on suit les étapes suivantes. Alors, ces étapes-là sont choix de l'inconnu, mise en équation, résolution de l'équation, et enfin interprétation de la solution. من بعد نشرحوا كل شيء هادشي. وهذه هي الفقره الاخرى اللي بقات لكم في هذا الكورس. اخر حاجه في الدرس ديال لي زيكواسيون هو هادشي اللي غنديرو ليه. يس. D'accord, prof. Allez, vous allez écrire exemple d'application. Amine possède un billet de 100 dirhams. Il a acheté 2 kg de pommes et il a économisé la somme de 85 dirhams qui reste. Quel est le prix d'un kilogramme de pommes? Bon, on commence. La séquence qui nous reste, c'est une séquence qui aborde le cas d'un problème. Parfois, on va utiliser les équations pour résoudre quelques problèmes. المسائل اللي كنتو كتعرفوا مساله بالفرنسيه كنسميوها بروبليم. الوغ كاينين شي بعض المسائل اللي نقدروا نحلوهم بلي زيكواسيون. لي زيكواسيون اللي كنا شفنا دابا. من بينهم هاد لو بروبليم هي المساله اللي مقترحه عليكم هنايا. دونك امين possède un billet de 100 dirhams, il a acheté 2 kg de pommes, il a économisé et il économise la somme de 85 dirhams qui reste. Quel est le prix d'un kilogramme de pommes? Alors, نفهموا بعدا le problème d'une manière très bonne. اشنو فهمتوا بعدا من المساله؟ واحد فيكم يشرح لينا بعدا. بون بلاتي غادي ننسى كلشي. يلا واحد فيكم يشرح لينا. ورضا. اوكي كونتر. وي ابتسام. Mettre en arabe. Quoi? En arabe. C'est préférable en français. Si tu arrives à expliquer en français, c'est mieux. Oui. Amine. Mettre Amine un billet de 100 dirhams. Il a acheté 2 kg de pommes. Après le retour à la maison, il a بقى عنده غير 85 درهم اللي بقات عنده. يعني بقات ليه 85 درهم وفرها. وي. وحنا خاصنا نعرفوا شحال هو الثمن ديال ديال 1 كيلوغرام. Très bien. 1 kg de pommes. Très bien. Oui. Alors, on va retourner aux étapes qu'on a écrites tout à l'heure, les étapes de résolution. Alors, la première étape, choix de l'inconnu. يعني أول حاجة بدل احنا هاد المراحل اللي كنكتبوا دابا هادو المراحل اللي خصنا نتبع باش نحل واحد المسألة بحال هذه دابا اللي عندنا دابا. فهاد المسألة هادي ما عارفينش واحد الحاجة. شنو هي اللي ما عارفينش؟ اللي ما عارفينش هو لو بري دان كيلوغرام دو بوم. تفاح شرا واحد 2 كيلو ديال التفاح ووفر 85 درهم وكان عنده هو اصلا في الاول 100 درهم. كنقلبوا دابا في هذه المساله حنا على الثمن ديال 1 كيلوغرام من التفاح. الوغ قالوا لنا pour résoudre des problèmes se ramenant à une équation يعني اللي الحل ديالهم كيرتبط بواحد المعادله بحال واحد ليكواسيون. خصنا نتبعوا شي مراحل. المرحله الاولى شوا دو لانكوني يعني خصني نختار العدد اللي ما عرفتش شنو هي القيمه ديالو. بحال هنا مثلا العدد اللي ما عرفتش القيمه ديالو هو اش هي الحاجه اللي ما معروفاش عندي هنايا. وينو هيلا؟ ما تخطوا اش اللي ما معروفش عندي دابا انا في هذا التمرين؟ أستاذ ثمن الجملة. لا ماشي الثمن ديال الجمله. اي شنو كتقصدي بالثمن ديال الجمله؟ شنو كتقصدي به؟ اش كتقصدي بالثمن ديال الجمله؟ أستاذ بحال إكس. اش كتقصدوا به؟ يعني الثمن ديال
الثمن ديال الكيلو ديال ديال لي بوم ياك 1 كيلوغرام دو بوم بيان صافي هادشي بغيت نسمع بيان. الوغ 1 كيلوغرام دو بوم دابا هذا هو اللي ما عرفتش انا شحال يعني لو بري ديالو. دونك غادي نقول باللي هذاك لو بري اللي ما عارفينوش هو اكس. داكوغ اكس ما عارفينش اكس هو لو بري دان كيلوغرام. دونك غادي نحاول نزيد هنايا باش نمشيو في هذوك لي زيتاب. دونك هنايا غادي خصني نكتب اكس bon x le prix d'un kilogramme ما تكتبوا والو بلاتي ما تكتبوا حتى حاجه دو بوم. بون غادي نجي من بعد دابا اكس هو لو بري دان كيلوغرام. انا واش من خلال داكشي اللي قريت في لو بروبليم اسكي لا اشتي ان سول كيلوغرام 1 كيلوغرام ou bien il a acheté 2 kg. Il a acheté combien? بالفقير؟ Il a acheté 2 كيلوغرام. 2 كيلوغرام. إذا شحال غادي يكون؟ شحال غادي يكون دونك لو بري ديال 2 كيلوغرام؟ 2 كيلوغرام غيكون البري ديالهم هو 100 درهم موان بلاتي عافاك بلاتي شحال دابا قلنا حنا لو بري ديال 1 كيلوغرام شحال هو لو بري؟ لو بري دان كيلوغرام قلنا مازال ما عارفينوش. لا اشنو هو اشنو عطيناه كوم لتر؟ اكس. هكذاك. ايوا دابا دو لا ميم فاسون 2 كيلوغرام شحال غادي يكونوا؟ 2x. كوا 2x. بيان يعني داك اكس خصو يتضرب في جوج. بيان دونك 2 multiplié par x donc 2x 2x et le prix de 2 kg. voilà de 2 kg de pain. De pain. Alors d'abord نشوفوا la mise en équation. شنو قالوا لي في la mise en équation? Ils ont dit qu'il faut traduire l'énoncé maintenant en une équation. يلا دابا انا عرفت انا لو بري ديال 2 كيلوغرام ها هو كتبناه 2x. قلنا الى ايكونوميزي 85 درهم. وشحال كان عنده في الاول؟ كان عنده 100. الوغ شحال هي لا الصوم اللي عنده الى حسبنا داكشي اللي وفر مع داكشي اللي خلص المول التفاح؟ رضا شوفوا على الله دابا شوف رضا في اليسار اشنو عندك؟ الى عندك الصوره ديال ميكرو سي بون سينو راه خصك تضغط عليه حتى يبان تبان الصوره ديال ميكرو. غتضغط عليه غير واحد المره غيبان لك الصوره ديال واحد الميكرو. في الاول كيبان كاسك غير كتضغط عليه تيولي ميكرو. فوالا هي ورضا. نعم استاذ. Alors, شنو غتكون l'équation? C'est quoi l'équation qu'il faut écrire? 2x 2x plus 85 Oui. est égal 100. Égal à 100, bien. Donc, l'écriture ou bien l'égalité qu'on a trouvée, c'est à partir de l'énoncé. شنو قالوا لي في l'énoncé؟ قالوا لي راه خلص الثمن ديال 2 كيلو ديال التفاح ها هو 2 اكس، يعني الا كنت عارف الثمن خصو يتضرب في 2 ووفر 85 وغنزيد داكشي اللي خلص ديال التفاح غنزيدو على 85. الا درت هاد لا صوم هادي الا جمعت هادشي كاملو شحال غادي يعطيني؟ لو بري او بيان لا صوم اللي كانت عنده في الاول داكشي ديك البيه اللي كانت عنده في الاول 100 درهم. داكوغ. الوغ حنا شنو كنقلبوا على لا فالور دو اكس. دونك il faut résoudre l'étape qui vient après. Il faut résoudre l'équation. يلا دابا غادي نحلوا هاد l'équation. Je vous écoute.
مكناسي بلاتي باردون مكناسي وي مكناسي dx plus 85 égale à 100. Donc, 100 moins 85 divisé par le دونك ايطاب باغ ايطاب شنو خصك تبدا في الاول 2x est égal 100 moins 85. Après يلا Égal شكون اش لي ايكال 100 moins 85 اش égale à غنكتب 4. اش غنكتب X égale x ولا 2x X واخا زيدي x ايكال égale à 15 divisé par 2. فوالا بيان هي شحال Égale à 7,5. 7,5 دونك احنا سالينا ليطاب الثالثه لا ريزوليسيون دو ليكواسيون حنا لقينا x égale à 7,5 بقات ليا لا كاتريام étape interprétation de la solution. Interprétation, ça veut dire يعني je l'ai expliqué par une phrase, c'est répondre à la question et vérifier l'exactitude de solution. يعني نجاوب على السؤال المطروح عندي في لو بروبليم. والحاجه الثانيه هو خصني نشوف واش هذاك الحل فعلا اللي لقيت واش يعني اسكو لي لوجيك وهو الحل اللي فعلا ديال هذاك لو بروبليم. الوغ دابا جو ريبون لا كيستيون. لا كيستيون شنو هو؟ Quel est le prix d'un kilo de pommes? Alors je réponds à la question. Quelqu'un pour répondre à la question? Hamidi? La solution de cette équation لا est ماشي لا سوليسيون. Attends. هذاك الشيء منين تكون عندنا اون ايكواسيون اي اون اساي دو لا ريزودر. دابا حنا في ان بروبليم. دابا اون اي دون ان بروبليم. le prix d'un kilogramme de pommes est 7,5 dirhams. car ريبيت سي تو بلي. عاودي عافاك سمحي لي راه ما كنتش كونسونطري معاك. عاودي. le prix d'un kilogramme de pommes est 7,5 dirhams. Bien, bien. On va vérifier. Alors c'est 2 fois 7,5. 2 fois 7,5 plus 40 85 égale 100. Bien. Alors اشنو قالت هي دابا؟ الجواب ديال السؤال هو ما هو الثمن ديال 1 كيلوغرام؟ Il a répondu le prix d'un kilogramme de pommes est 7,5 dirhams. يعني خصنا نعرفوا بلي راه داك 7.5 اللي لقينا راه لونيتي راه بالدرهم. والحاجه الثانيه اللي جايه هاني دابا عطيت الجواب ديال السؤال. دابا il faut vérifier نشوف واش فعلا هذا الشيء اللي لقيت واش صح ولا خطا. اشنو غادي ندير؟ غنشوف واش داك الشيء اللي خلص عند مول التفاح وزاد ليه داك الشيء اللي وفر واش غادي يعطيه ديك 100 درهم اللي كانت عنده في الاول. الوغ قلنا 7.5 خصني نضرب في جوج باش نعرف شحال بعدا شرا 2 كيلو. اذا تعطينا 7.5 في جوج هي 15. اي 15 اون فا لاجوتي سور 85 داك الشيء اللي كان وفر هو. دونك الا زدنا 15 على 85 اون تروف كوم ريزولتا 100. وهذا كيدل على ان لا سوليسيون كون ا تروفي اي جوست. Alors, si vous avez des questions, je vais baisser les mains. Si vous avez une question, levez la main. Les étapes هما كاينين هنايا.
Donc, la première étape, choix de l'inconnu, soit X le prix d'un kilogramme de pommes. Donc, le prix de 2 kg est 2X. La deuxième étape, mise en équation, la somme que Amine possède est donc داكشي اللي كان عنده في الاول ديك 100 درهم نقدر نحسبها بواحد الطريقه اخرى انني نجمع الثمن اللي عطى المول التفاح زائد 85 درهم اللي وفر. Maintenant je vais résoudre l'équation que j'ai obtenue. Donc ça donne 2x égale à 100 moins 85. Alors x égale à 15 divisé par 2 égale à 7,5. Et enfin, je réponds à la question. Le prix d'un kilogramme de pommes est 7,5 dirhams. Et comme vérification, 2 fois 7,5 plus 85 égale à 15 plus 85 égale au total 100 dirhams. Alors بالنسبه لهاد ليطاب الاخرى ديال لا فيريفيكاسيون ما غاديش تعودوا تكتبوها نتوما فاش تكونوا تجاوبوا على التمرين، هادو عودوا ديروها غير في الوسخ في البغويون ديالكم غير باش تعرفوا واش داكشي اللي درتو سيتي جوست ولا لا. هاد ليطاب ماشي ضروري ديرها في الجواب، انا غير درتها لكم بحال شكل كذا باش تعرفوا الطريقه كيفاش كتكون، ما في التمارين سي با لا بين. Alors sur les cahiers de cours, donc si vous avez terminé sur les cahiers d'exercice maintenant, نعم رضا بغيتي شي حاجه؟ رضا بدك صافي ساليت أستاذ. ما قلتي حل لي المايك كيف ما بغيت تقول شي حاجه عندك شي سؤال؟ أستاذ ديك حتى بغيت تقول أستاذ هذيك على أستاذ سميتو على السميه كي بغيت تبدلها أستاذ. صافي واخا. قلتي داكشي اللي خاصك؟ يا أستاذ لقيتي؟ يا أستاذ. يلا المهم اللي جا معطل ولا يلا سمع الاخبار التحق، راه الكور غير سيروا الكلاس روم كي قلت لكم وقلبوا في دوك لي بوبليكاسيون كاع الحاجه اللي نشرتها سيروا في الترتيب من التحت حاجه بحاجه باش تعرفوا شنو تدار في كل حصه. راه خدمنا دابا الباراليلوغرام درنا دي زيكزارسيس، خدمنا دابا الدرس ديال لي زيكواسيون، وان شاء الله من بعد واحد الفتره ديال الراحه لان واحد السيمانه غادي نوقفوا دابا جاتني الفرصه بعدا باش نقولها لكم. هاد السيمانه ان شاء الله ما كاين والو داكوغ ما تعمل اكتيفيتي ثاني باش يا أستاذ هاد السيمانه راه ان شاء الله صافي ان شاء الله جاي ونبداو. كيستيون ماتخ عندي كيستيون بون راه غير سيمانه، غير واحد السيمانه غير نرتاحوا حتى انا شويه لان حقيقه عينا بهذا الشيء وحتى نتوما اللي تستراحوا شي شويه. واخا ما عرفتش شنو غادي ديروا صراحه الله وانتم جالسين في الدار، ولكن المهم انا بعدا باش ما يبقايش فينا شي واحد سبان ولا شي حاجه يقول لك هذا كاع غير الماط اللي مقابل وكذا ما بغى يخلينا نرتاح ولا حتى شي حاجه. دريف نعم دريف بلاتي فينك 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 وي نعم دريف نصر الله زيد نعم ولا اش بغيت تقول؟ وي المواد الاخرين لا غير الماط ما كاينين حتى المواد الاخرين ما كتدخلش للسيت ما كتلقاش الاساتذه لاحوا شي حاجه تما في السيت صد ما تلقاش المواد الاخرين نو سي كاين غير قلب مزيان غادي تلقى غير قلب تما مزيان مع دابا كلشي الاساتذه دابا تيلوحوا غادي يكونوا المواضيع مخلطين شويه غير خاصك تري شويه حاول تقلب مزيان. زيد خالد. On cherche un nombre a-t-il que le triple de ce nombre soit égal à la somme de ce nombre et de 8. 1. Écrire une équation
traduisons ce problème de résoudre cette équation 3. Donnez la solution du problème posé. Voilà. Alors, on va maintenant suivre les étapes de résolution. Choix de l'inconnu. Donc, ils ont déjà précisé que ce nombre est un nombre inconnu. Donc, on va dire que le nombre qu'on cherche est x. Donc, on va écrire comme une première phrase, soit x, le nombre qu'on cherche. L'équation traduisant le problème est. Je vous écoute. Allez. دابا شنو قالوا لنا واحد العدد لو تريبل ديالو شنو هو لو تريبل ça veut dire quoi le triple d'un nombre لو تريبل قريب شنو هو لو تريبل مدخل هو العدد نضربوه في 3 المرات. Donc, le triple de ce nombre soit égal à la somme de ce nombre et de 8. Donc, quelle est l'équation? Alors. يلا شي وحدين يلا ترفعوا صبع يلا بلاتي. Oui, Hanan? L'équation traduisant le problème est 3a égale a plus 8. Donc, répète, s'il te plaît. Répète. 3a égale à a plus 8. Donc, nous, on n'a pas choisi ce nombre. On n'a pas donné la valeur de ce nombre étant l'inconnu a. On a donné la valeur sous forme de la lettre x. Donc, 3x, a ou dire blasto x. 3x égale à x plus 8. Bien. Alors maintenant, on va essayer de résoudre l'équation. Quelqu'un autre? Alors, je connais là-dedans. والله يخليكم راه شي وحدين كنضغط على الميكرو ما تيخدمش ليا في الجلب تاكدوا باللي راه عندكم الصوره ديال الميكرو تقدر تكون عليه واحد لابار ماشي مشكل ولكن تكون الصوره ديال الميكرو ما يكونش الصوره ديال الكاسك في اليسار bon j'arrive pas à accéder marche. Louis? Oui, Louis. 3 x plus 8. Donc, 3x moins x moins x égale 8. Hein? Donc, 2x égale à 8. 2x égale à 8. Égale à 8. Donc, x égale à 8 sur 2. Égale 8 égale à 4. Alors, donnez la solution maintenant et dans le troisièmement, bien, oui, si. La solution de cette Non, équation. ça fait. Alors maintenant, réponds à la question. Une phrase. Madame?
Ustad. Oui, Adam? La solution de cette équation est 4. Donner la solution du problème posé. La solution du problème. Ah, c'est ça. شوف هي اللي فوق. شوف الفوق غتعرف اش غتقول. Le choix de l'inconnu. لا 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 لا. هادشي اللي كتبنا دابا. شوف هادشي اللي كتبنا هنايا. Yes. راه مكتوبه الفوق. Soit x, le nombre qu'on cherche. دونك خليني نجيك من دابا من ديك سوا اكس. لو نومبر. X et le nombre qu'on cherche est x. صافي. ماشي اكس. دابا اون سي لا فالور. سي كومبيان؟ Oui, 4. Et 4, voilà. Oui. Bon, on a la vérification. Est-ce que la solution était juste ou non? Quelqu'un pour vérifier la solution? Alors, je connais dit Myriam. Myriam? Myriam. وراه شحال كداو 30 هنا حاضرين وما تهزوا يديكم. ما عرفتش شنو هو المشكل عندكم. الله يرضي عليكم نحاولوا نكونوا منتجين شي شويه. يلا مريم. مريم فازي. مريم. وي فازي. La vérification est 3a égale à 3 fois 4 égale à 12. Donc, sans A parler de plus A. 8. Attends. 3 fois 4. Donc, 3 fois 4. 3 fois 4 égale à 12. 3 fois 4 égale à 12. Voilà. Et 4 plus 8 égale à 12. Donc, D'où l'égalité. Donc, l'égalité 3 égale à A plus 8 est vérifiée. très bien. C'est ça. Voilà. Alors, غادي ناخذ هذاك العدد اللي لقيت ونضربه في 3 ونشوف واش غنلقى نفس النتيجه الا شديت هذاك العدد وزدت عليه 8. وهادشي اللي درنا. 4 الا ضربتيها في 3 غتعطيك 12. 4 الا زدتي عليها 8 حتى هي غادي تعطيك 12. وهذا confirme que le nombre qu'on a trouvé comme solution de l'équation est une solution pour le problème. Alors غنوقفوا عند هذا الحد. كي قلت لكم السيمانه الجايه ان شاء الله غادي نوقفوا. صافي كتبتوا هذا الشيء. Si vous avez terminé levez la main عفاكم. الى ساليتو levez la main عفاكم الى ساليتو. هاد لا كوريكسيون على لي كايي ديكزارسيس. D'accord? Les cahiers d'exercice. Bon, voilà. La semaine, j'ai quelques exercices pour vous à faire. Donc, il y a l'exercice. Donc, il y a le 42. Maître, dans l'exercice 43, maître là on cherche un nombre A. Maître, حنا خدمنا بإيه؟ باردون والله ما شفتوش. يلا شفتو دابا. الوغ سي راه قالتها لي نيت حنان وما رديتش البال. باردون. الوغ اشنو خصنا نكتبو هنايا؟ ماître كلشي داكشي اللي كتبنا نبدلوه لأ. نديرو ا. يلا غادي تحاولوا بدلوا هذاك اكس ديرو ا. صافي. وي. ها هو. راه قالتها لي نيت حنان وما رديتش البال. ولكن حتى هي سكتات ما قالت والو. كتبان لكم ليكرون؟ كتبان لكم؟ يا أستاذ. لكن بحال أستاذ. ماشي أستاذ. با ان غرو بروبليم. بحال درتي ا بحال درتي اكس. غير المهم خصنا نكونوا علاش خدمتي بقى هو في التمرين كامل. الوغ كاين 40 41
42 et 50. Page. Bon, sur 2 pages, page 127. 128.